عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد. سمحوا لي هاد الخطرة طولت عليكم. المهم جبت لكم وصفه شابه بزاف واقتصادية. هنا درت زوج حبات بيض، رشه ملح، عفوا قرصة ملح، وجوج sachets تاع la vanille، sucre vanillé. هنا نخلطهم مليح مليح بال fouet. اللي عندها ال batteur تستعمل ال batteur، sinon c'est pas la peine تستعملوه. هنا درت pot تاع Danette choco من الكبير تاع 5000 و pot تاع سكر. انا نخلطو مليح. دوك نزيد pot واحد اخر تاع السكر، نديرو جوج تاع les pots. نتوما ديروهم direct من البديه، انا نسيته من بعد تفكرت بلي ما درتش زوج. هنايا ندير pot تاع الزيت، ندير ال pot الاول كيما راكم تشوفوا. اللي تبغي تستعمل قلت لكم ال batteur ديرة، واللي ما تستعملهاش معليش، parce que علاش هذه دوك وصفه اقتصادية وتاع المقاهي وكاع، ما نضلوش نخسروا فيها، فهمتوا، ما نضلوش نخسروا فيها في الصوالح بزاف ونضلوا نديروا نضيعوا في الضو et tout. راكم عارفين الاقتصاد الاقتصاد. ها ولا ال pot الزاوج قلت لكم عليه زدته. نزيدو نخلطو مليح مليح. ما تقولوش بلي السكر ما يذوبش ولا non، كيما قلت لكم بلا ما تستعملوا كاع batteur، ودوك تشوفوا في la fin كي غادي تجي. C'est bon، هنا نخلطو غاية. من الاحسن تكونوا موجدين كاع المقادير تاعكم باش تخدموا direct. بغيت نقول لكم برك البنات ما تنساوش ديروا لي abonner، واللي عندها يعني تبغي تخلي لي تعليق ولا j'aime مرحبا بها، ماذا بيا انا ما نقول لكمش لا. هنا ندير deux pots تاع الحليب، استعملوا الحليب اللي بغيتو. هنا puisque قلت لكم هذه وصفة اقتصادية وباش نربحوا منها وتاع المحلات، هنا نديروا الحليب تاع الشكاره، زعما c'est pas la peine نديروا لحظة ولا الكونديا. اللي بغات دير للدار دير، بصح تاع البيع لا، نديرو غير تاع الشكاره. même السكر اللي تبغي تشري quantité تشري تاع الميزان، يعني ما تشريش تاع ال paquet. هذه هي. والياغورت ثاني، انا ال yaourt des fois نستعمل من الاخر هذاك، يعني رخيص تاع 1000 ولا ماشي شرط نديرو Danette. هنا عندنا 4 تاع les pots تاع الفارينه، وما قبلها درت pot تاع، عفوا deux pots تاع الكاكاو. علاش؟ parce que هنا عندي pot كبير، تقدروا تستعملوا deux pots من الصغار تاع Danette. هذه هي. و deux sachets تاع la levure chimique. C'est bon، هنا نخلطو مليح مليح. Concernant la vanille، تقدروا تستعملوا la poudre ولا تاع liquide، mais تقدروا تستغناو عليها كاع، نجمو كاع ما ديروهاش. انا علاش درت هذاك sucre vanillé؟ Parce que ما نستعملهاش بزاف، يعني ريحته ماهيش قوية بزاف كيما la poudre ولا liquide، على بها درتها هنايا. Parce que علاش الكاكاو هنا وال Danette le goût تاع الشوكولا يغلب، يعني ما تخافوش من ريحه تاع البيض. C'est bon، هنا تخلطوا مليح. كي ديروا هذاك le 8 تاكدوا باللي العجينة تاعكم راهي parfaite، ما خصهاش هذاك، غير باش نتاكدوا بركة، sinon quatre pots هذاك هو. هنا درتها في un plat كبير، سمحوا لي والله ما على بالي شحال فيه، mais راه يفوت نص ال cuisinière يفوته، يعني plat كبير. لا ما فيهش يكون فيه 40 ولا 45 على 30 حتى ل 35. C'est bon، هنا جبت amandes effilées. شوفوا البنات، انا هذه درتها ليا للدار باش ناكلوها وباش نشاركها معاكم كفكرة، بصح اللي تبغي ديرها للمحلات دير غير اللوز effilé، عفوا دير كاوكاو effilé، ولا باش تكون اقتصادية اكثر تدهنيها بال confiture وال noix de coco، ولا ديري غير شوية sucre glace، même تقدري ترشيها ب noix de coco، ولا ديري كاوكاو مطحون تاني، اختياري كيما بغيتي. هذه هي، انا غير بغيت نوري لكم ونقول لكم يعني وديروا كيما تبغوا. هنا شوفوا كيفاش راها، قلت لكم راها تفوت نص ال cuisinière، يعني plat راه كبير ما شاء الله، ويدير لكم شحال من قطعه. دروك نتوما قطعوا كيما بغيتو. هذه هي. هنا c'est bon، راهي طابت معايا، طاب معايا ال plat تاعي. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفة البنات. وتشاركوها مع احبابكم، اخواتكم، صديقاتكم. ما عليا غير نقول لكم تبقاو على خير الى وصفه قادمة ان شاء الله. تهلاو في روحكم، ما تنسونيش ب les j'aime وتعليقات و même abonnez باش يوصلكم كل جديد، كل مرة نحط فيديو يوصلكم. هذه هي، وتبقوا على خير وتهلاو في روحكم. سلامه.